السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام سليم. هذا النهار غادي نشوفوا لا بارتي 5 دو شابيتر 4 دو لا بواط ا ميرفي. اي فوالا، نبداو على بركة الله. المرة اللي فاتت كنا وصلنا هنا. فوالا، نوز اريفام شينو، وصلنا كيما نقولوا لدارنا. ما مير مو كوشا، كيما نقولوا داتني الناس. جو مانيونتي دون لو سوماي، وغرقت في الناس. لو لوندومان vendredi, الجمعة, mon père rentre à déjeuner selon sa coutume. دخل الوقيته نتاع الغداء selon sa coutume. كيف العادة قلنا باغي نهار الجمعة اللي كيجي مر في وقيته الغداء. نهارات الآخرين كيبقى حتى الممثل العشاء ويجي. Il portait une جلابة de laine. كيلبس واحد الجلابة ديال الصوف بوتوني دون éblouissante blancheur، وكما نقولوا فيها هكا بحال واحد الطرزات éblouissante كيما نقولوا بيضة ناصحة. et un turban neuf touré d'après. turban neuf هو داك كان يلبسو جدي، بحال العمامة، بحال السلعة، بحال هكا كيديروا دوك الرجال تاع بكري. المهم كسوا وصافي، تربجوش راسكم. ما تقولش خصني نعرف الترجمة نتاع الكلمة، ما راكش ديكسيونير انت. لو repas Le repas fut servi par ma mère. Le repas, ça au bateau, le homme ديالي, servi par ma mère. Le menu était particulièrement soigné. كيما نقولوا دارت لنا واحد الغداء مقاد particulièrement، نقولوا لها بحال خصوصا ولا soigné، يعني soigné كيما نقولوا مصايب مزيان هكا. Nous mangeons du mouton. كلينا الخروف، اللحم يعني لحم الخروف. او زارتيشو سوفاج، مع لي زارتيشو سوفاج هو الخرشف، يقولوا له الخرشف البري. المهم الخرشف راه يكون هكا خضر، جو بونس تعرفوه. مانيش عارف اماكن اخرى في المغرب واش يقولوا له الخرشف ولا لا، مي حنا هنايا نقولوا له الخرشف. جي كوسكوس او سكر، والطعام هكا وفوقو السفه، يعني فوقها سنيده. اي على كانيل، سنيده والقرفه، كانيل هي القرفه. اي بور فينير وباش نكملوا اون ديليسيوز، واحد اللذيذ. اون ديليسيوز سالاد، واحد السلطه لذيذه دورانج اويل دوليف، يعني هكا التشين، وكما نقولوا محطوطه فوق زيت الزيتون. فوالا كملا كملوا. نو سيروتام دو نومبرو فير دو تي à la menthe. الا لاحظتوا هاد سيروتام دائما كتجي لنا مع الاتاي، يعني كيما نقولوا نتزكفوا هكا، نشربوا نتكوسوا بتاعي هكا. فيغ هي كيسان. تي على مونت هو تاي بالنعناع. او سونتر دو بلاطو، كيما نقولوا في السونتر تاع في الوسط نتاع ديك البلا. دو غوز داصفهان، واحد زوج غوز وجوج وردات هكا تاع الاصفهان، دوك الورديين هكا وفيهم الريحه زينه. سيبانويس دون اون فيي تاش دو بورسولين، كيما نقولوا تنبت نابتين في واحد فيي، كيما نقولوا واحد الفاز قديم تاع بحال تاع البورسولين، هو داك الخزف ولا. المهم فاز وصافي، بجوج راسكم. ما مير سوبيرا اي سادريسا ا مون بير، ما كيما نقولوا تنهدت، كيما نقولوا وجبدت الهضره مع با، كيما نقولوا بدات تهضر معاه. لو سور، لو سور يعني المصير ولا القدر ولا. سو مونتر بارفوا بيان كرييل، شي مرات القدر كيكون قاسي، كرييل قاسي. بوفر اي ريش، اغنياء وفقراء. بون اي موشون، ميشون مزيانين وسيئين. سون على ميرسي دو سي ريفير، راهم تحت الرحمه نتاع سو ريفير، كيما نقولوا نتاع المصائب تاع القدر. شي مرات يعني كلشي كيجيوهم، الناس الملاح اللي ماشي ملاح، كلشي. J'ai bien du chagrin. راني حزينة. chagrin هو الحزن. Je pense à لالا عيشة et mon corps saigne. كنفكر في لالا عيشة والقلب ديالي ينزل في ثانية. Je n'ai pas voulu t'ennuyer hier. ما بغيتش نبرزطك، ما بغيتش نزعجك، لم أريد إزعاجك البارحة. soir بارح avec les tristes événements، مع الأحداث الحزينة qui se sont déroulées dans la journée، اللي صراو ذاك النهار يعني للبارح. Mon père prêta une oreille attentive. با كيما نقولوا هكا كوماسا يسمع يعني بانتباه. attentif. Elle poursuivit يعني هي كملت. مولاي العربي، لو ماري دو لالا عيشة، لالا عيشة اللي كانت عندها البارح، هذا مولاي العربي راجلها. سي ديسبوتي افيك سون اسوسيي، دابز ديسبوتي تخاصم مع شريكه. اسوسيي هو الشريك نتاعك. ان سيغتان عبد القادر فيس دو جو نو سيف كي، واحد سميتو عبد القادر
ولد مانيش عارفه شكون. Et leva les yeux au plafond pour invoquer. وكما نقولوا هزت راسها هكا للسقف كما نقولوا تدعي الله pour invoquer باش تدعي. Dieu écarte de notre chemin. سيدي ربي بعد على الطريق تاعنا notre chemin الطريق تاعنا de celui de nos enfants وعاوتاني الطريق تاع الأطفال ديالنا et les enfants de nos enfants والأحفاد ديالنا toutes les fils du péché كاع أولاد المعصية يعني هاد ولاد الحرام qui se représentent اللي كيجيونا بلو سورير بالابتسامة aux lèvres يعني هكا الابتسامة في الوجه الشنايف ديالهم et la poitrine pleine de ténèbres والصدر ديالهم كحل الظلمات. Soit notre protecteur et notre mandataire. كون بحال واحد الحامي ديالنا وبحال واحد كيما نقولوا المعين تاعنا يعني يكون في العون ديالنا. فوالا هكا. امين. سيت عبد القادر هاد السيت عبد القادر سوفي دو لادولتير كيما نقولوا هي الزنا. كي ما قصدتش هنا زعما ولد الزانيه ولا ولد الزنا زعما تقول ولد الحرام. سوفي دو لادولتير سو ديسيبل دو ساتان هاد كيما نقولوا التابع ولا المريد نتاع الشيطان هاد عبد الشيطان ولا بحال هكا. ne possédait pas une chemise propre ما كانش عنده ne possédait لم يكن يمتلك قمجة نقية une chemise propre كوم مولاي العربي لو بري كوم اوفريي. فاش مولاي العربي بدا يخدمو عنده كوم اوفريي كيما نقولوا عامل عنده دون سون اتوليي في ديك الورشه ديالو مشاطين هذه مشاطين واحد البلاصه حتى هي فاس. Elle le traita avec bienveillance عامله كيما نقولوا بلطف بإحسان بعطف. lui prêta de l'argent سلف له الفلوس. le reçut souvent à déjeuner ou à dîner كان دائما يستقبلوه في الغداء ولا في العشاء. déjeuner الغداء ديني العشاء. عبد القادر se montrait poli هذا عبد القادر كما نقولوا كان يبان مهذب montrait poli مهذب يظهر مهذبا et même obséquieux وكيبان كاع كما نقولوا فيه التقوى obséquieux كما نقولوا تقي يعني هكا بان فيه الإيمان ويخاف الله. il chantait les mérites de مولاي العربي بدا يذكر المزايا ديال مولاي العربي. louer sa générosité كما نقولوا الشهاده بالشكر يعني داك الكرم ديالو لا جينيروزيتي الكرم والخير يعني. son bon caractère الشخصيه ديالو المزيانه et la noblesse de ses sentiments والنبل تاع المشاعر ديالو. tous les deux travaillaient beaucoup بجوج بهم كانوا يخدموا بزاف. لي بابوش برودي دوك البلاغي كيما نقولوا المطروزين جويس كانوا يمتعوا اوبري دو فام دي فام كانوا النساء يعجبوهم يعني دوك النساء تاع فاس كانوا يعجبوهم هذوك البلاغي اللي كانوا يصاوبوهم في هذه الورشه ديال مولاي العربي. وداك الشيء دان غران سوكسي وداك الشيء كيما نقولوا ولا ناجح بزاف. فوالا نكملوا. la production de مولاي العربي et son ouvrier avait bonne réputation. كما نقولوا الانتاج تاع مولاي العربي والعامل وداك العامل اللي معاه كان عندهم واحد السمعه حسنه بون ريبيوتاسيون سمعه حسنه. عبد القادر سونجا ا سو ماريي هذا عبد القادر كما نقولوا فكر باش يتزوج. مولاي العربي لونكوراجا دون سيت فوا ولا مولاي العربي شجعوه باش يسلك هذا الطريق لا فوا قلنا هو الطريق اونكوراجا كما نقولوا قال له زيد توكل على الله. الى العيشه lui trouva une jeune fille digne d'éloge ولا العيشه يعني مرت لاله مرت مولاي العربي lui trouva دبرت له ان جون في واحد البنيه صغيره دينيه ديلوغ كما نقولوا عندها الكرامه والاخلاق و ايلوغ كما نقولوا الثناء. لي مارياج كوت توجور تري شير الاعراس دائما يعني الزواج دائما كيكلف فريمون كتبوش حتى اليوم الزواج مكلف شي في 1950. مالغري سي نوي عفوا مالغري سي نوي دو في كما نقولوا رغم ديك الليالي اللي فوتوها بلا نعاس عبد القادر نافي با سي ايكونوميزي رغم انه كان يفوت وقيته بلا نعاس يعني الليل كامل هما يخدموا داك الشيء واخا ما قدرش كما نقولوا يدخر فلوس باش يتزوج. اي سو تروفا اسي جيني
lorsqu'il fallut une dot à sa fiancée والكاراسون محرج بزاف محرج جدا assez gêné lorsqu'il fallut فاش كان خاصو كما نقولوا كان مطلوب منه une dot à sa fiancée dot à sa fiancée هو يا ربي سميتو المهر المهر كما نقولوا داك الصداق فوالا الصداق الاورو فوالا نديرو حتى هنا فوالا et le recours à son patron كما نقولوا ذهب والتجأ واستعان recours استعان كما نقولوا بباترون ديالو العربي يعني راجل مولاي العربي يعني راجل عيشه مولاي العربي réussi à assembler مولاي العربي نجح في جمع assembler جمع 80 ريال جمع له 80 ريال 80 ريال et les lui versa sans méfiance وعطاها له كما نقولوا بدون عدم ثقة عطاها له يعني هو تايق فيه دابا هما دايرين sans méfiance وميفيونس هي عدم الثقة يعني بدون عدم ثقة يعني بثقة عطاها له بثقة تايق فيه وعطاها له elle commis la faute de lui avancer cet argent ولكن هو ارتكب الخطأ de lui avancer فاش عطاه cet argent sans établir de papier بلا ما يكتبوا هذا الشيء في ورقة دو بابيي دو ريكونيسونس دو ديت بلا ما يكتبوا واحد الورقه يعني هكا تاع الاعتراف ريكونيسونس الاعتراف بالدين كما نقولوا ورقه تاع الكريدي كما نقولوا تسلفلو غير في الخوا بلا ما يتكاتبوا بور بيرميتر عبد القادر دو غانيي دافونتاج وهذا الشيء كما نقولوا غير باش يخلي عبد القادر يستافد ما بغاش يزيروا داك الشيء لحقاش يمكن فاش غادي يتكاتبوا خصهم يخلصوا داك الشيء وما بغاش شحال دار فيه تاع الخير et l'associa à son affaire ايه انا عاوتاني قال لك pour permettre عبد القادر دو غانيي دافونتاج وباش يخلي كيما نقولوا عبد القادر يستافد اكثر et l'associa à son affaire خلاه شريك دخلوا معاه شريك كان غير خدام عنده فاش شافو بغا يتزوج دخلوا معاه شريك فوالا سيتي قالت له واش تعرف سيتي كومون سو فيس دو بيشي واش كتعرف كيفاش هاد ولد العاصيه ولد الحرام لا ريميرسيي دو سي بيان في كيفاش شكرو ورد له الجميع على داك البيان في داك الخير اللي كانوا يديروا فيه مون بير نو سافي با وما عرفش سيدي عبد السلام ما مير ne lui laissa d'ailleurs pas le temps de répondre ما خلاتوش الوقت باش يجاوب كما نقولوا غير سقساتو وما يطلبش تجاوب اي كونتينيا اون سي تيرم كملت بالكلمات ديالها non tu ne pourras jamais le deviner non راك ما غاديش تعرف تخمن تخمين يعني ما غاديش تطيح فيها كما نقولوا يعني ما تفكر ما غاديش تطيح فيها deviner هي يخمن صراحه هاد لابارتي عامله مصطلحات زينين ان شاء الله نديرو نكتبهم لكم صايفون لكم في الفيديو نحطهم لي جون كي نون با دو بيدور الناس اللي ما عندهمش الحياء ما يستحيوش ما يحشموش بيدور حياء حشمه لي فاني بيي هذوك الناس اللي الحفا دو موفيز فوا كما نقولوا اللي ما يامنوا اللي ما موفيز فوا يعني اللي ايمانهم عيان اللي ايمانهم قليل فوا هو الايمان سولا كي اوفونس ديو هذوك اللي كيهينوا اعوذ بالله يعني قالت كما نقولوا يهينوا سيدي ربي والرسول صلى الله عليه وسلم يعني كما نقولوا بحال اللي يشوهوا فهمت كيديروا راسهم مسلمين وهما منافقين ولا هكا بغات تقصد اوفونس يهينون et sont envoyés par leur agissement malhonnête كما نقولوا بهذه الاعمال agissement الاعمال malhonnête الغير صادقه auront à rendre compte de leurs mauvaises actions كما نقولوا وغادي rendre compte ولكن غادي يتحاسبوا de leurs mauvaises actions الاعمال ديالهم السيئه لو جور دو لا بالونس يعني نهار تاع يوم القيامه ويوم الحساب عبد القادر انيي عبد القادر كيف نقولوا تبرأ il n'a pas simplement nié ماشي غير تبرأ il a même prétendu ولكن تظاهر avoir versé la moitié باللي راه ديجا فيرسا يعني صيفط النص la moitié de capital de l'affaire de مولاي العربي كما نقولوا la moitié ديجا صيفط la moitié تاع الفلوس تاع راس المال دو لافير دو مولاي العربي بور لاشا دو ماتيريال كيما نقولوا دار النص تاع الفلوس باش شراو الماتيريال دي كوير اي دو فيدور وواحد الخيط نتاع الذهب هكا كيخيطوا به فوالا كملوا تاع هنا فوالا لو باشا كما نقولوا الباشا لو باشا ne pouvait pas connaître toutes les détails de cette histoire ما قدرش يعرف جميع الاحداث تاع هذه القصه il n'a accepté aucune des versions des deux adversaires les adversaires هما كما نقولوا الخصمين يعني الاعداء
الفيرسيون هي كيما نقولوا القصه نتاع ما il n'a accepté aucun des versions ما تاقهمش جوج ما تاقش الهضره ديالهم. Un garde de Pacha a été chargé de mener l'enquête واحد كيما نقولوا امر من الباشا a été chargé de mener l'enquête باش انهم يديروا تحقيق صافي يدخلوا داك الشيء كيما نقولوا يديروا تحقيق مي et s'est contenté de discuter avec les plaideurs ولكن واخا هكا كيما نقولوا كان كونتونتي راضي انه يهضر مع دوك اللي معاهم بزوج يعني لي بليدور هذوك الزوج يعني الخصمين يعني مولاي عبد العربي وعبد القادر ولد الحرام. Voilà, elle leur a réclamé un somme fabuleuse وموراها كيما نقولوا réclamé طالبهم بواحد un somme fabuleuse طالبهم يعني واحد المبلغ غير قابل للتصديق pour le temps qu'il avait perdu قال لهم خصكم تخلصوني على هذا الوقت اللي ضيعتوه لي. وفوالا هنا نوصلوا للنهايه نتاع هاد لابارتي. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى عجبكم الفيديو وفريمون استفدتوا ديروا جيم الفيديو وتشتركوا في القناه. ما عجبكمش ديروا ديزلايك وما تشتركوش. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والله يسهل الامور. السلام عليكم ورحمه الله.